أنا روجافين، من روجافين كندال، من منطقة الطبقة، أصلي إدلبية. انضمامي من 2021. كنت بأولي بالبيت أواجه صعوبات من ناحية الرجل، السلطة والمجتمع. تأثرت بفكر الرفاق، أختي كانت منضمة. تأثرت بفكر الرفاق يعني على كأسلوب، كحكي، كحريتهم. حريتهم مو على شي فاضي، حريتهم كحرية مرأة، كجسد، كفكر. و لما كنت في البيت يعني كنت أواجه كتير صعوبات من ناحية الرجل. جيت لهون لعند الرفاق، شفت كتير شغلات مختلفة يعني بين الرجل وبين هون، كتير في شغلات مختلفة. يعني بين هون ما في إنه حدا إنه ضغوطات، صعوبات. وكمان المرأة بالمجتمع كانت تواجه كتير صعوبات من ناحية إنه المرأة هي ولا شي بالمجتمع، المرأة ما لها حق، المرأة، المرأة، المرأة. وغير شي كانوا يقولوا الرجل هو كل المجتمع. لما جينا انتسبنا هون طلعت المرأة هي كل المجتمع، كان طلع في عنا نحن حقوقنا، أما الرجل هو كلها سالبها. والمرأة لازم تطلع من تحت قيود العبودية، ولازم تعيش مرأة حرة في كل معنى الكلمة. أعطي ندائي لكل نساء العالم، إنه نساء العالم لا يضلوا تحت سلطة الرجل، يطلعوا من تحت هالشي هاد. هيك يكون لما القائد عبد الله جاي يقول تحررت مرأة، نحن نعتبر تحرر كل المجتمع. أعطي ندائي لكل مرأة بالمجتمع إنه توقف على هذا الشيء وتطلع من تحت السلطة.